يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافعي المشفع، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافعي المشفع، يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير محيا، يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع، يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه واردع، يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه واردع، يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع، يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع، يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع، يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع، يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع، يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع، يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع، يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع، يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم
عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا صلى الله عليه إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليه صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا صلى الله عليه مع آلك الأطهار مع دين سرك الأسرار فهم سفن النجاة حمانا صلى الله عليه وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا صلى الله عليه والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى لها النشوانا صلى الله عليه أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا صلى الله عليه فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا صلى الله عليه حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذانا صلى الله عليه وانصت إلى أوصاف طه المجتبى وحد لقلبك يمتلئ وجدانا صلى الله عليه يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدمي محمد باسط المعروف جميعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب
بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد رويت من نور طيناته محمد لم يزل نورا من القدم محمد حكيم بالعدل ذو شرف محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضار محمد خير رسل الله كلهم محمد دينه حق النادي به محمد مجملا حقا على عالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد زينة الدنيا وباجتها محمد كاشف الغمة وظلم محمد سيد طابت مناقبه محمد صاغه الرحمن بنعم محمد صفوة الباري وخيرته محمد طاهر من سائر التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره والله لم يضام محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نوره الهادي من ظلم محمد قائم لله ذو إمام محمد خاتم للرسل كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبأنا
والنور طه عبده منا به في ذكره أعظم به منانا هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعر أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان صلى الله عليه بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقضانا صلى الله عليه وعبر إلى أسوار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا صلى الله عليه لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا صلى الله عليه طهره الله حماه اختاره وما براك مثله إنسانا صلى الله عليه بحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا صلى الله عليه يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب فكان الهلالين عند النظر رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب فكان الهلالين عند النظر فلم أدري أيهما قاتلي فلم أدري أيهما قاتلي هلال الدجى أم هلال البشر ولولا التورد في الوجنتين ولولا التورد في الوجنتين وما رعاني من سواد الشعار لكنت أظن الهلال الحبيب لكنت أظن الهلال الحبيب وكنت أظن الحبيب القمر رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب رأيت الهلال وهو أجهى الحبيب فكان الهلالين عند النظر قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل والله جميل وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل ويبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمرون
النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه البدور الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه البدور الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمر قمر القمر قمر سيدنا النبي قمر وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل وريق المصطفى يشفي العليل الله الله وعين قتادة خذها دليلا الله الله وريق المصطفى يشفي العليل الله الله وعين قتادة خذها دليلا الله الله تفلفل البئر أضحت سلسبيلا تفلفل البئر أضحت سلسبيلا تفلفل البئر أضحت سلسبيلا فصار لصحبه شهدا مودا ما قمر القمر القمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وأجمل منك لم تر قط عين الله الله وأطيب منك لم تلد النساء الله الله وأجمل منك لم تر قط عين الله الله وأحسن منك لم تلد النساء الله الله خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمر سيدنا النبي قمر وجميل والله جميل وجميل سيدنا النبي وجميل قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاة وتحلف صفاته
يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له فيما ماتوا. صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله يا السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. لما سار المركب نساني ساروا والدمع ما جفاني أخذوا قلبي مع جناني يا طيبة يا تيم الولهانة يا تيم الولهانة يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. قبلتي بيت الله صابر علاني يوما لك زائر يا ترى هل تراني ناظر للكعبة تغمرني أمانا تغمرني أمانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. نبينا أغلى أمني أزورك لو مر بحياتي بجوارك صلى صلاتي واذكر ربي واتلو القرآن واتلو القرآن يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة اشتغنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا. صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله يا السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغارح راء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فإشرق. اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله
السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد، الغوث الغوث يا مؤيد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا، صلى الله عليه. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا، صلى الله عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا، صلى الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا، صلى الله عليه. فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا، صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قط لا أتوانا، صلى الله عليه. حتى أناد ارفع وسل تعط وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا، صلى الله عليه. ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا، صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا، صلى الله عليه. ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا، صلى الله عليه. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا، يا ربنا صلي وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رسول الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، آمن تذاكر جيران بذي سلامي ما زجت دمعا جرى من مقلة بدمي، أم هبت الريح من تلقاء كظيمة وأومض البرق في الظلماء من إيضام، فما لعينيك إلقاء
قل تكفو فها متى وما لقلبك إن قلت استفيق يا همي. يا رسول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رسول الله أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومطارم؟ لولا الهوى لم تريق دمعا على طلل ولا أريق سال ذكر الباني والعالمين. فكيف تنكر حبا بعدما شاهدت به عليك عدول الدمع والسقم؟ يا رسول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رسول الله مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت وجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعلم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذة بالألم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عادتك حالي يا لا سر بمستتر عن الوشاة ولا داء بمنحسم. ما حتني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذل في صمم. إني اتهمت نصيح الشيب في عذلي والشيب أبعد في نصح عن التهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى ليلى. صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام
الطلعة ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الآن طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الآن طلعت ليلى ليلى يا ساقي العشاق حمل الكؤوس كؤوس من خمر الألواق يحيي النفوس حضرات الإطلاق أبنت شموس شموس ماحات الرواق عن وجه ليلى ليلى مرتاغ العشاق حين تجلى تجلى في ذات الخلاق المولى جل جل قياد الإطلاق وقد تحلى تحلى بكل رونق جمال ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صاحت الأطيار فوق المنابير فاحت الأزهار والروض عطر عطير قيّت الإطلاق وقد تحلى تحلى بكول رونق جمال ليلى ليلى قيمة الأذكار والحب حاضر غني يا خمر بحسن ليلى ليلى يا عين العيون ظهرت جهرا بجمع الفنون كاسا وخمرا خمرا زالت الشجون طابت الحضرة الحضرة بالسر المكنون من كنز ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة وسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى ابن يلسهم لما سقيا سقيا من خمر الكرام فاني بقيا عليك السلام خير البرية ما سقيا المدام في حي ليلى ليلى عليك السلام خير البرية ما سقيا المدام في حي ليلى ليلى عليك السلام خير البرية ما سقيا المدام في حي ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام طلعت ليلى ليلى صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام
طلعت ليلى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان. صلى الله عليه. حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا. صلى الله عليه. من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا. صلى الله عليه. قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الإبن المصون عيانا. صلى الله عليه. وهو ابن هاشم الكريم كريم الشهب من عبد مناف ابن قصي كان. صلى الله عليه. والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى أعزز بذلك شانا. صلى الله عليه. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا. صلى الله عليه. فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا. صلى الله عليه. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا. صلى الله عليه. وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزانا. صلى الله عليه. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان. صلى الله عليه. بالطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا. وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. الله يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع، فملأ النور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. الله يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. نكس
ليست أصنام شرك وبنا الشرك تصادع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون تراما يا رسول الله قد دها من هول الأفضاع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا ما بدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واعطنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله واكفنا كل البلايا يا الله وادفع يا فاتي وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب أغثنا بحيا هطال يهمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرنى
مرجعا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الطهر وآله والصحابة مسنا شع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قول يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هن باسمك يا عظيم. قول يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هن باسمك يا عظيم. يا ربنا بالفاتحة وبالرجال رجال الصالحة اجعل أمورنا ناجها نحن وكل المسلمين. يا ربنا بالبقرة رجال العشرة اجعل أمورنا يسرا نحن وكل المسلمين. قل يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هن باسمك يا عظيم. أنت القديم قديم في الأزل أنت اللطيف لطيف لم تزل أنا أزل ما قد نزل من فرح خطب الشديد حي قديم قديم وجد باق غني غني مجيد عدل إله إله واحد بر رؤوف رؤوف بالعبيد. قل يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هن باسمك يا عظيم. وللنبي صل يا سلام منا صلاة صلاة مع السلام يوم الجزاء نحن سلام مما نخاف نخاف يا مجيد. والآل والصحب الأسود سادوا به به بيدا وسود لا سيما ماحي الحسود سيف الإله ابن الوليد. قل يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هن باسمك يا عظيم. قل يا عظيم يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا سر من
منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا فكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الآمال فامنن علينا بالإقبال وكلنا واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رمى عبدك فادرك برحمتك في الحال يا مجيد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك أسبل سترا على القبائل والأخطار يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا من يرى سر قلبي حسبي اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك دائم الحال يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وإفكي وسوء فعلي وتركي وشهوة القيل والقال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا وحب دنيا ذميمة من كل خير عقيمة فيها البلايا مقيمة وحشوها آفات وأشغال يا ويح نفس الغوية عن السبيل السوية أضحت تروج علي وقصدها الجاه والمال يا ربي قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالإقبال يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا الله وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم ينجى يا ربي يا خير كافي أحلل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك تفصيل والإجمال يا ربي عبدك ببابك يخشى لما عذابك ويرتجي لثوابك وغيث رحمتك حطال وقد أتاك بعذري وبانكساري وفقري فزم بيسرك عسري بمحض جودك والإفضال
وامنون عليه بتوبة تغسله من كل حوبة وعصمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال. فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علوت عن ضرب الأمثال. جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال. يا ربي أنت نصيري فلاقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل. يا ربي أنت نصيري فلاقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل. وصل في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال. والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمده سرا وجهرا وبالغدايا والأصال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدة كربي. فانظر إلى الغم ينجال يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان صلى الله عليه، والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا صلى الله عليه. لكن حبا في السرائر قد دعاه لمديح صفوة ربنا وحدانا صلى الله عليه. وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا صلى الله عليه. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا صلى الله عليه. مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا صلى الله. يا ربنا يا ربنا يا ربنا
بالمصطفى اقبلنا جب دعوانا يا الله. أنت لنا أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا يا الله. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا يا الله. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا يا الله. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا يا الله. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ود ومن والانا يا الله. والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا يا الله. والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا يا الله. ولقد رجوناك فحقك سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا يا الله. وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا يا الله. وانظر إلينا وانظر إلينا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشف وعاف عاجلا مرضانا يا الله. وارض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله. واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا الله. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. يا رب واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صلي عليه وآله ما حركت ريح الصبا أوصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. إلى حضرة النبي صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اقرأ الفاتحة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم وبارك على أسعدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم وبارك على نور الهدى محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Just one final reminder, inshallah, that there will be no Mawlid gathering this Sunday. تقبل الله منا صيامنا ونسأل الله ببركته وبشرفه الشهر الماضي أن يجعلنا من القادمين على سنة نبيه وكلامه الكريم. آمين.